الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. حياكم الله أيها الأحبة الكرام، وهذا هو الدرس 13 من دروس أحكام التجويد برواية ورش عن الإمام نافع. واليوم إن شاء الله مع أحكام الميم الساكنة. للميم الساكنة 3 أحكام أيها الأحبة، وهي الإدغام الشفوي والإخفاء الشفوي والإظهار الشفوي، كما قال ابن الجمزوري رحمه الله: والميم إن تسكن تجي قبل الهجا لا ألف لينة لذي الحجا، أحكامها 3 لمن ضبط: إخفاء إدغام وإظهار فقط. إخفاء إدغام وإظهار فقط. فأول حكم هنا كما ذكر في هذا الكتاب الإدغام الشفوي، وذلك إذا أتى بعد الميم الساكنة ميم متحرك فتدغم الأولى في الثانية بحيث يصيران حرفا واحدا مشددا، ويسمى إدغام المتماثلين. يسمى إدغام المتماثلين. مثلا في هذه الكلمة عليكم مدرار، هذه ميم ساكنة عارية من الحركة ليس عليه شيء، هكذا تأتي في المصحف، جاء بعدها ميم مشددة مع الكسر. في هذه الحالة تدغم الميم الأولى في الميم الثانية بحيث تصير ميما واحدة مشدد، يعني عليكم مدرارا، عليكم مدرارا، هكذا. المثال الثاني في كلمة آمنتم من أو أأمنتم من، نلاحظ هنا ميم ساكنة وأتى بعدها ميم مشددة مع الفتح، والميم هنا عارية من الحركة، فهنا تدغم الميم الأولى في الميم الثاني، يعني أأمنتم من. وننتبه ما هذا الحكم، هذا حكم إخفاء حقيقي، مرة معنا ننتبه إن شاء الله ولا ننسى. كذلك في هذا المثال ورائهم محيط، هنا ميم ساكنة وأتى بعدها ميم مشددة مع الضم. في هذه الحالة تدغم الميم الأولى في الإدغام الثاني، ويسمى إدغام مثلين شفوي، يعني ورائهم محيط، هكذا. الحكم الثاني هو الإخفاء الشفوي، وذلك إذا أتى بعد الميم الساكنة حرف الباء، يعني جاء بعد الميم الساكنة حرف باء، فإننا نخفي الميم مع بقاء الغنة. مثال ياتيكم بماء، ماذا نفعل هنا؟ هنا ميم ساكن وأتى بعدها حرف باء، فهذا حكم اسمه حكم إخفاء شفوي، هكذا، يعني ياتيكم بماء، ياتيكم بماء، هكذا إخفاء شفوي. كذلك في هذا المثال أيهم بذلك، جاء حرف الباء بعد الميم الساكنة، والباء يعني من أحكام النون من أحكام الميم الساكنة، أنه حكم إخفاء شفوي، يبقى أيهم بذلك. كذلك في هذا المثال هم بالساهر من سورة النازعات، جاء بعد حرف الباء بعد الميم الساكنة، فهذا حكم إخفاء شفوي، يبقى هم بالساهرة، هم بالساهرة، هكذا. الحكم الثالث هو الإظهار الشفوي، وذلك إذا أتى بعد الميم الساكنة حرف من باقي حروف الهجاء، باقي حروف الهجاء، فيظهر حرف الميم. يعني مر معنا في حكم الإدغام الشفوي حرف الميم لما يأتي بعد الميم الساكن، والإخفاء الشفوي حرف الباء لما يأتي بعد الميم الساكن. يبقى الحروف الباقية كلها من حروف الهجاء هي حروف الإظهار الشفوي. يبقى إذا أتى بعد الميم الساكن حرف من باقي حروف الهجاء فيظهر حرف الميم. مثال مثلا ألم نجعل، هنا حرف نون من حروف الإظهار الشفوي جاء بعد الميم الساكنة، يبقى ألم نجعل، ألم نجعل. وننتبه أيها الأحبة في كلمة ألم، كلام كده على الهامش خارج الحكم، لكن لا تقل ألم نجعل. ألم كده يعني ألم اسم بمعنى الوجع، ولكن الصحيح أنها يعني الهمزة زائد اللام الاستفهامية، يبقى ألم، ألم وليس ألم، لا تقول ألم نجعل، لا ألم نجعل، يبقى هذا حكم إظهار شفوي. كذلك في هذه الكلمة فوقكم سبعة، يعني حرف السين من حروف الإظهار الشفوي جاء بعد الميم الساكن،
أنعمت في كلمة واحدة. كذلك حرف التاء جاء بعد الميم الساكنة فهذا حكم إظهار شفوي. في هذه الكلمة فدمدم جاء الدال بعد الميم الساكنة فهذا إظهار شفوي، يعني لا تقرأ وتقول فدمدم، خطأ، فدمدم هكذا. ولا تمنن، هنا حرف النون جاء بعد الميم الساكنة فهذا إظهار شفوي. طيب، تنبيه على القارئ أن ينتبه إذا أتى بعد الميم حرف الواو أو الفاء فإنها تكون أشد إظهارا لقرب مخرجهما. زي إيه؟ قم فأنذر، لكم ولأنعامكم، لكم ولأنعامكم. ولذلك قال ابن الجزري رحمه الله وأظهرنها عند باقي الأحرف واحذر لدى واو وفاء أن تختفي. ونبه على الحرفين دولت يعني من ضمن حروف الإظهار لقرب المخرج، لقرب المخرج كما ذكرت وقلت هنا. يبقى قم فأنذر، لكم ولأنعامكم، هكذا. طيب، أنا ممكن مش قادر إن أنا أحفظ حروف الإظهار الشفوي دي كلها، كتير علي. أقول لك لما تلاقي الميم عليها علامة السكون اللي هو أشبه برأس الحاء الصغيرة في المصحف، فيبقى على طول تقول هذا حكم إظهار شفوي. تمام، يبقى هذا هو حكم اللي خدناه اليوم، أحكام الميم الساكنة والتنوين، الإدغام الشفوي، 3 أحكام: إدغام شفوي، إخفاء شفوي، إظهار شفوي. الأبيات في التحفة جميلة، يعني ليت نحفظ هذه الأبيات الجميلة. والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء، يعني قبل حروف الهجاء، يعني لا ألف لينة لذي الحجاء. أحكامها 3 لمن ضبط: إخفاء، إدغام، وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء كما قلت هنا: ياتيكم بماء، فالأول الإخفاء عند الباء وسمه الشفوية للقراء. والثاني إدغام بمثلها أتى، وسم إدغاما صغيرا يا فتى، اسمه إدغام مثلين شفوي صغير، وسم إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية، يعني بقية حروف الإجابة كلها لما قلت لك هنا الميم هيجي عليها علامة السكون، إنما في الإخفاء وفي الإدغام الميم بتيجي عليها من الحركة معلاش حاجة. يبقى والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمها شفوية. وبعدين الناظم حذر وقال لك: واحذر لدى واو وفاء أن تختفي لقربها والاتحاد فاعرف. يعني لقربها قربها في المخرج والاتحاد في بعض الصفات. وبكده نكون انتهينا من درس اليوم وحكم الأحكام الميم الساكنة. والدرس القادم إن شاء الله سيكون عن حكم النون والميم المشددتان إن شاء الله تبارك وتعالى. سؤال درس اليوم: ما هي أحكام الميم الساكنة؟ ما هي أحكام الميم الساكنة؟ نذكر هذه ال3 أحكام، وممكن نكتفي بمثال واحد. وتابعوا إن شاء الله الدرس غدا في نفس الموعد إن شاء الله تبارك وتعالى. هذا والحمد لله رب العالمين.